قلنا خاوتي، هذا هو المسمار اللي قلنا. شوف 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 الماء، شوف اودي اطلق لهم ال réseau برك. القل يا محاينك وناس كي كدا وتمانات واد الزهور واد بيبي والى اخره. هذا هو المسمار اللي شفتوه من فوق اخاوتي، الله يبارك. صبرتوا ندوروا منها. المعيز وصلوا قبلنا، الله يبارك. المهم خاوتي هنايا الله يبارك يا خالي، اللهم صل عليك يا رسول الله. هذا هو المسمار، صلوا عليه كي نهبطوا نكمل لكم التصوير. عدنا والعود احمد، ورانا وصلنا خاوتي. شوف البحر كيفاه داير، الله يبارك ما شاء الله. المهم اللي جابناه الروجي، الروجي خويا عطي لهم numéro باش 06 06 99 99 42 42 41 41 65 65. والاسم كريم، مرحبا بكم، محمد صالح. محمد صالح وانسان صالح، ربي يحفظك. من تمنار يخرج خاوتي، عيطوا له ان شاء الله يرجليكم. هيا à bientôt حبيبي، هيا صح سلام. المهم خاوتي البحر راه يبكي هنا. السلام عليكم. المهم خاوتي هو دوكا يولي يخدم على روحه، ربي يعاونو. وحنا وصلنا هنايا نقبلو كاش بلاصة زينة.